السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلنا الطيبين الخيرين، مساكم الله بالخير والهني، وأهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامجكم صوت الناس. دعواتنا لله سبحانه وتعالى بأن يتقبل منا الصلاة والقيام والدعاء الصالح، بأن يحفظ بلدنا وناسنا وأهلنا، وأن يسخر لهم من كل ضيق مخرج. دعواتنا لله سبحانه وتعالى أن يفرج على الأسرى والمعوزين والمحتاجين. دعواتنا لله سبحانه وتعالى أن يشفي المرضى المصابين بجائحة كورونا وغيرها من الأمراض الأخرى. دعواتنا لله سبحانه وتعالى بأن يخسف الأرض بالظالمين المعتدين الذين ضيقوا على الناس المسؤولين دواعش المال العام، ليس الطيبين بل المجرمين السراق الذين يبحثون عن كل فرصة للهت وسرقة المال العام، فلم تأخذهم ذمة ولا ضمير في بلدهم الواسع الساسع وشعبهم القليل المتناثر على هذه الرقعة الجغرافية الكبيرة. اليوم ناظروا الليبيين لقوا السفير الألماني متبرع لهم بشوية صناديق قمامة، شوية كواشيك. تتذكر أيام عظمة ليبيا وأيام عندك النهر الصناعي جاي بتكركر فيه من آخر الدنيا، صارف عليه مليارات ولم تتدين قرشا واحد. اليوم ليبيا عاجزة لدرجة أن يتبرع لها سفير دولة ألمانيا لحكومة الوفاق ب3 ولا 4 كواشيك زايدات ونصيب اسطولك ناسا. حتى السيارات لنقل القمامة ما هناكش، وللأسف الشديد بكل إدلال واقفين بجنبه على يمينه وعلى يساره. مخجل، عيب، إهانة تلاحق الشعب الليبي. ولما السيد صنع الله يتكلم على مليارات دخل النفط الليبي ومختلف مع الصديق الكبير، لدرجة ان احنا بحاجة الى شوية صناديق قمامة. وهذه تغريدة السيد سفير الدولة الألمانية. أنا حطيت لكم مربع على كلمة والتي ستستخدم في تعزيز اللامركزية والقدرات الإدارية البلدية. خلق باقي الكلام اللي قال بعد تحسين، يعد تحسين إدارة النفايات عنصرا أساسيا في التعاون لتقوية الحكم المحلي. لقد تشرفت اليوم بتسليم معدات إلى عمدات 9 بلديات والتي ستستخدم في تعزيز اللامركزية. كلمة تعزيز اللامركزية تدخل سياسي سافر في كيفية إدارة بلادنا. هذا الكلام اللي كاتبه السفير في صفحته. هذه إهانة للليبيين، إهانة لعمداء البلديات اللي تم اختيارهم بعناية أن يتصدق عليك بكاشيك أو يتصدق عليك بقمامة. طبعا ما تعرفش أنت شو بتعلق، يعني كيف بتعلق يعني على الموضوع هذا. يقول لك لا والله المهم الحاجة خير من حقها، ولا مش بالطريقة. خلاص استمر في طريق الدل والانبطاح إلى أن يمكن تسلم أهل بيتك. السيادة الوطنية والقرار الوطني الليبي، وأنك أنت تتحكم فيه وتبعد دواعش المال العام الذين هاتروا بالمليارات، واللي جابوا المرتزقة يعطوا فيهم في $2000. كل مرتزق دخل من تركيا يعطوا فيه في $2000، وجايبين طائرات البيرقدار اللي ضربوا بها جيشكم. قديش بتجيب لكم كاشيك وقديش تجيب لكم سطل قمامة؟ كلام مش للليبيين، كلام للقمامة اللي استلمت اسطول القمامة. هذه حكومة الوفاق، هذه وزراء حكومة الوفاق. انبطاح طلو الانبطاح، دلة ما بعدها دلة، وإهانات متراكمة من كل سفراء الدول الأجنبية. الألماني يلود يوزع عليهم في اسطول القمامة، والأسباني مجتمع مع الكبير محافظ مصرف ليبيا المركزي. شن علاقة سفير دولة
بمحافظ مصرف ليبيا المركزي. شن بيقدم لمحافظ مصرف ليبيا المركزي؟ سفير دولة، يعني أنت عندك علاقات سياسية برا لوزارة الخارجية، برا المجلس الرئاسي، لكن أنت ماشي للمصرف وملتقي مع محافظ المصرف. هل بعد هذه الإهانة من إهانة أخرى؟ كيف يسمح لنفسه محافظ مصرف ليبيا المركزي أن يفتح مكتبه ويستقبل سفير دولة إسبانيا؟ شو بيقدم لك؟ بيشرب حداك شاي بيمشي؟ بيشرب حداك قهوة؟ شنو اللي بيعطي؟ شنو اللي بتدير له انت؟ شنو انت في اختصاصاتك كمصرف ليبيا المركزي وعلاقة باسبانيا؟ شنو علاقتك انت؟ ولا تبيه يدعمك باش انت تقعد في مكانك وما يحولوكش لو صارت انتخابات؟ وهذا تدخل آخر سفر. السفارة الأمريكية، شوفوا تغريدة السفارة الأمريكية بعد مجموعة من الشباب أمس ماشيين مقتحمين المؤسسة الوطنية للنفط، اللي جبناها لكم الميليشيا، اللي قلنا لكم هذه ميليشيا وماشيين مقتحمين النفط وإدارة النفط. السفارة الأمريكية تتكلم وتقول إن احنا مع أن يبقى السيد صنع الله في المؤسسة الوطنية للنفط. مش تلهد على قنفود، مش تخش خليل الله وتقعد تعيط، مش تندب، مش تعلي حسك، مش تغلي وانت مقعمز في مكانك. للي يحس طبعا، اللي ما يحسش قصة تانية، اللي لاهي في هم دون هم آخر قصة أخرى. ده يونايتد ستيتس امبسي بليز. هذه أشبه سفارة الولايات المتحدة الأمريكية تدعم ولاية المؤسسة الوطنية للنفط نيابة عن الليبيين. سفارة الولايات المتحدة الأمريكية بين قوسين طز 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 لين تعيا كلمة طز، لين تعيا وانت تدحس عليه مركاب تو مقعمز، ولا عليه بطانية، ولا عليه مندار، زيد لين تدحس. لكن صنع الله ده هذا بيكتشرز هاي أشبه. سفارة الولايات المتحدة الأمريكية تدعم ولاية المؤسسة الوطنية للنفط نيابة عن الشعب الليبي. تجدد السفارة التأكيد على دعم الولايات المتحدة للمؤسسة الوطنية للنفط، بينما تتطلع بولايتها بشكل محايد سياسيا وتكنقراطي نيابة عن جميع الليبيين، كما تشيد بالتحرك السريع للقوات الليبية ردا على الاقتحام المسلح التي استهدف مقر المؤسسة الوطنية للنفط في 23 نوفمبر، وتؤكد أن محاولات الجماعات المسلحة والفصائل السياسية أو غيرها من المؤسسات للضغط على موظفي المؤسسة الوطنية للنفط أو إعاقة الإدارة الشفافة لقطاع الطاقة تتناقض تماما مع تطلعات الليبيين إلى مستقبل أكثر إشراقا وازدهارا. ما فيش إهانة بعد هذا الكلام. طبعا كل كلمة مكتوبة في هذا البيان للسفارة هي تعتبر لغم، كل كلمة هي تعتبر إهانة للليبيين، كل كلمة من هذه الكلمات تستحق الرد بالطز 20,000 مرة. ليش؟ لأن هذه من الميليشيات وين يبي يوصلونا. صنع الله معاش يبي مجلس النواب يتحكم فيه، معاش يبي الصديق الكبير أن يتحكم فيه مجلس النواب أو الحكومة الانتقالية اللي يتم تعيينها تو ولا بتجي ولا بتجي اسمها، أو غدوة لو حدث الانتخابات في 2021 هو مدعوم من السفارة الأمريكية. خلاص معناه أني قاعد، معناه أني عندي شفافية. خلاص لما تقول للسفارة الأمريكية أن هذه الإدارة إدارة شفافة، شفافة شنو؟ شفافة في سرقة أموال الليبيين، أو شفافة في اللودان في مواخير النفط الليبي، النفط في العاصمة لندن، السماسرة اللي مقعمزين واللي يلود عليهم صنع الله، ولا بيتردد على المغرب، أو بنشر كل أوراق دولة ليبيا السرية وغيرها من نفطها وغيرها أمام هذه السفارات باش تقول عليه شفاف.
لكن الليبيين شنو يعرفوا من شفافية صنع الله؟ ومجرمي الإخوان المسلمين اللي مقعمزين المصرف الليبي المركزي، المحاسبة المالية، اليوم ماشيين هو معتمدين المجلس الإدارة الجديد، وزير المالية في حكومة الوفاق معتمد الإدارة الجديدة للمصرف العربي الخارجي. وسلاطة كل واحد مقعمز اليوم في شركة ولا مؤسسة عامة تبي قوة عسكرية باش تطلع من مكانه، دير فيه قرار ولا ما تديرش، ما عادش حد يقدر يحوله. أي واحد برا شوفوهم في الشركات، عبد الحميد الدبيبي قاعد في جهاز الإنماء اللي العمارات قاعدات واقفات في طريق المطار وفي السواني والمشاريع اللي في طرابلس، ولا تو ما سلمش منهن حاجة، وإدارته تشتغل من لندن هنا، ما زال قاعد يقعبز في مكانها، ما حد حركه وما يقدرش حد يحركه. وهذه ليبيا مكادس وكل واحد اليوم عين عورة على إفعال الميليشيات والمجرمين والمخصصات السياسية والمخصصات القبلية المقيتة، وفي الله غير باش يقتل ضرر عامة. قاعدين أما الهبود اللي تقاتلوا في سبها قاعدين لا اليوم يقاتلوا في بعضهم. ما تقولش فيها وحدين بشر عندهم عقل يقولوا ياسر لا عيب ان القبائل ولهذا تفهتهم القبائل سيبتهم يقتلوا بعض. نشبع في نداءات يا جماعه نض يا جماعه نض. الليبيين انت ما كمش عارفين القصه من 2018 القصه ما غابتش عليهم كل القبائل، هلهم وبن عمينهم ما غابوش عنهم، قالوا لهم صلوا على النبي، داروا سيارات مصفحه، واحد من الشيابين مقعمز في ميعاد قال لي الاخرين هذه المفروض كتيب عائله ويسكر. الكلام اللي ينقال في معايدهم الخاصة والثانية يطلعوا عليه في بعضهم لأن الضرر يعم بعضهم، راكبين رؤوسهم بقصة أخرى خارج التاريخ، خارج الدين، خارج الجغرافيا، خارج العرف، خارج العيب، خارج الحرام، كلها خارج. قديش بتزيدها أنت؟ قديش بتتكلم عليها مرة؟ قديش بتحكي عليها مرة؟ تقول خلهم لأن يشبعوا من ذنب بعض، ليس مكرا ونكرانا. نشبع في بعض التعليقات يقولوا لا والله الجيش موجود في سبها ليش ما يتدخلش؟ عارفين ليش ما يبي الجيش ما يتدخلش؟ وانا بروحي يا مسلمت قلت ليش الجيش ما يتدخلش؟ قال لي اتصل بي واحد من سبها قال لي تعرف يا دكتور لو الجيش يخش غدوا يسيبوا بعضهم ويتركبوا في الجيش، لان يا بيحسبوا الجيش في وحدين اولاد سليمان وبالتالي عندهم عركه من ايام عركه القرد الاولى، فأقول لك لا هذين جايين أولاد سليمان وبالتالي تنقلب المعركة بمفهوم آخر وتنحط على الإطار القبلي المناطق الضيق. فأنت منين بتجيب لهم قوة باش توقف تخش بيناتهم؟ منين بتجيب لهم؟ ما عندكش منين بتجيب لهم. بتكون قوة من القبائل، بتخش بصلاة على النبي، تخش بتكتح التراب، تخش تدير مسيرة ذكر من زوايا أولاد حضير ومن القبائل الليبية كلها الأخرى اللي موجودة في سبها النسيج الاجتماعي، وغدوة يطلعوا في مسيرة يذكروا فيها الله ويقروا فيها القرآن وفيها الابتهالات وفيها لعند من السلاح يوقف. إذا كان الكلام هذا وقف تو غدوة الناس تديرها، لكن القصة مش في إيقاف القتال اليوم، القصة في بكرة وبعد بكرة. نسأل الله لهم الهداية الحقيقة، نسأل الله لهم أن يهديهم ويحطوا عقولهم في رؤوسهم ويحافظوا على أولادهم ويحافظوا على أهلهم. إذا كانوا هم بيمشوا في نفس الطريق ودولة ما فيهاش قانون وما فيهاش حكومة رادعة، هي مفروض تجيهم حكومة رادعة عسكرية ضد بالبطش، بطش يعني اللي ما يطلعش من حوشة حطوا حوشة عليه، بطش تام يعني. استخدام القوة المفرطة، لأن أنت اليوم لما يبدأ عندك شخص مريض عقليا وسلوكه يضر بنفسه ويضر بالآخرين، وين نرفعوا فيه؟ نحطوا فيه في مستشفى اللي احنا نقول المجانين ولا مستشفى الأمراض العقلية. وإذا كان استمر في العياط ولا استمر في الجنة النوبات العضلية هذه وقاعد يكسر وقاعد، فاللي يضطروا انهم يعطوه ادويه مهدئه ويحطوه في دار وفيها نشاف باش ما يضرش روحه وما يكسرش الناس.
في مستشفيات اللي نشبحوا فين في العالم تعات الأمراض النفسية. هذا اللي مريض نفسيا. يا بال واحد مصر انه هو يقتل وحدين تانيين وداير سلاح ويشري في السلاح ويستخدم في كل ثروته اللي كونها من التهريب متاع الدخان ومتاع الفارقة وبيعان كل شيء وشاري كل الأسلحة من أجل أن يضر بآخرين عنده معاهم تار. كيف تقولي لي القانون ما يسمحش بأن يتم القبض عليهم جميعا، كل واحد عمره 18 سنة وفوق، لعند 60 سنة ولا 70 سنة مفروض ينحبسوا. في وحدين مأثرين تأثير معنوي وراكبين روسهم شيابين، كيف ما يتمش المطالبة بهم بالنيابة وتوجيه تهم لهم؟ إخلال بالسلم الاجتماعي. ما تقول ليش عركة تار، ما تقول ليش أنا ابن قبيلة ونعرف العرف يشتغل في بنغازي ويشتغل في كثير من المدن وعارفين ان الناس ما بتدير لي عرف جديد. انت اذا انت ما التزمتش بالعرف، اذا اليوم لازم تلتزم بحاجة تانية وهي سلطة الدولة الباطشة اللي تم تحويرها ان هي يمكن تكون سلطة سياسية، وقعدوا المجرمين اللي قاعدين في طرابلس مسيطرين على مصرف ليبيا المركزي والقتال في وسط البلاد. فكيف نقدر نردهم؟ كيف نقدر نعالجوا سلطة الميليشيات اللي اعتدت على مؤسسات الدولة واللي اغتصبت صفات الدعم المركزي، الاستخبارات، غيرها، وأيضا المشاكل القبلية التي لا تنتهي بسرعة ولا العرف يقدر يحلها ولا الدولة تقدر تحلها. هذه رام في سنزة واحدة على اليمين وواحدة على اليسار. الدول تلقى مبتغاها. اليوم الاجتماع اللي كان في المغرب كلهم أول ما يتكلموا يشكر في المغرب حكومة وشعبا ومجلس نواب وملك. باي ليش أنت ما قعدتش تشكر روحك في ليبيا وقعمزت في أي من مدن ليبيا؟ ليش طنجة بالذات؟ لأنه وجهوا لك المغرب دعوة مش تجي قعمز لأنه يمكن يصير انتخابات وبالتالي تلقى روحك برا. هل تعتقد أنك أنت في مجلس النواب المنقسم على نفسه أنك أنت اليوم بتحل مشكلة ليبيا في أقل من سنة؟ تقديرنا واحترامنا للنواب الكويسين المحترمين الطيبين اللي نواياهم وطنية، هذين ما حد يزايد عليهم سواء اتفقوا معنا ولا اختلفوا، الحساب عند الله بالنوايا. لكن عيب اجتماعك في المغرب، عيب. ليبيا يتكلموا يقولوا والله سنجتمع سنضع المقر في غدامس، نحولوه من طبرق نجيبوه لغدامس، نحولوه الميليشيات اللي مسيطرة على العاصمة طرابلس. حياة محمد السويسي مدير أمن طرابلس قال طرابلس غير آمنة، فرفعوا البرلمان حطوه في طبرق. عندنا مشكلة احنا في ليبيا من زمان، من أيام النظام الأول. ما الحكومات في مكانين بس في ليبيا يقعدن، والله المدن الليبية ما انقعدت فيها. يا طرابلس رقم واحد يا بنغازي. تقول لي يقعدوا في سرت، والله ما قعدوا. زمان ايام اللجنه الشعبيه العامه قالوا هم اقعدوا، قعمزوا مكاتبكم في سرت، قعمزوا عن استراحات، بنوا لهم الدنيا، قعمزوا. اللي هذا دار خن في طرابلس، واحد قعد في معهد وواحد قعد في مكاتب يتبعه وقعدوا اكثر وقت يقعمزوا فيه في طرابلس. يا اما تحطها في بنغازي. هكذا المؤسسات التنفيذية والمالية في ليبيا. اليوم الصراع متركز في العاصمة طرابلس. لما سيطر الجيش على 99% من ليبيا، قعدت غير مدينة مصراتة ومدينة الزاوية وشوية في طرابلس، لم يعترف العالم. الميليشيات ضايقت والإسلام السياسي ضايق لما حولوا مجلس النواب من طرابلس ورفعوا له طبرق. حتى اللي مصعدين فيه باشا منتخب في مجلس النواب، والسويحلي منتخب في مجلس النواب، لكن من حين رفعوا مجلس النواب لطبرق ما عادش داوموا، لأن عارفين إن للمكان سلطة أخرى. للأسف التانيين يسحبوا رحلة سياحية لطبرق
طبرق مدينة كيف مدن ليبيا، بنية تحتية متهالكة، عجاج، غبرة بسيطة، الناس أهلها وقبائلها ساكنين فيها، ما عندهاش إلا هوتيل واحد. برا اللي يدعى لكل ليبيا يا الله كل مدينة تلقى فيها هوتيل متواضع يعني، مش حتى هوتيل فخم ولا خم. ما هناكش دولة في ليبيا تستطيع أن تتحمل مؤسسات وتقعد فيها المؤسسات رسمي إلا مكانين قلت لكم، طرابلس ولا بنغازي. سبها الآن مستحيل، لا خلوا فيها هوتيل ولا خلوا فيها حاجة، والبارود كل يوم يغزو عليك، فمستحيل أن تقوم فيها أي حاجة. ناجع في صحراء، اللي ساكنين في القرى اللي بعد في وادي لبانيس مثلا ولا في وادي أباري لغات والقرى ما زالت أأمن من سبها 60,000 مرة. سبها الوضع لا يطاق، فسبها خارج الخريطة مرة واحدة. لكن اليوم يقول لك والله نبي، انت تكذب عليه من؟ هل يكذبوا علينا هم بالكلام هذا اللي يقولوا فيه؟ هاو شفتوا مجلس النواب في طبرق ولا؟ ما نتكلمش على المجرمين، راهو ما نتكلمش على اللي عنده نية ما يبيش يقعمز في الموت في المجلس النواب في وسط طبرق. أني نتكلم على اللي مشى لطبرق ما لقاش وين يسكن، ما لقوش عويلته وين يتداوروا، ضم قشيشه، يا قعمز في مصر يا قعمز في تونس يا قعمز في تركينا تاني، ومع الجيش معاك عليك يعني، يدور غير في مرتبه، والمجموعه الاخرى مقعمزين ومسكتين وخلاص. والجزء الاخر اللي يخدم ضدك اللي قعمز في شلامه السراج وشروا دممه، او كان من فريق معروفين النواب اللي هم تبع فريق فايز السراج، واليوم كلهم ماشيين بشناطيهم وقراويطهم قاعمزين في المغرب. الكلمه اللي وجهها لهم الوزير الخارجيه المغربي إهانة. هم مقعمزين حاطين لهم صورة الملك وحاطين لهم علم المغرب وداروا لهم النشيد الوطني المغربي، وهم كل واحد منهم ينوض يتكلم رجله فوق راسه، رجله هو فوق راسه هو. ولا بد أن يقول نشكر المغرب حكومة وشعبا ومجلس النواب، وبعدها تتكلم على ليبيا وتقول نبي ندير وفاق، وانت مجلس نواب منتخب فيكم اللي والله ما يندر عليه مناخي بيه شندر لهم. هذا مش عار، هذا عار يمشي عليك الرأي. يا ليبيين قاربكم القوات المسلحة اللي تستطيع أن تلجم هؤلاء السياسيين المتملصين اللي يهربوا من القرارات، اللي تستطيع أن تطبق عليه الأحكام لما ما يلتزمش، اللي مقعمزين الديناصورات في الشركات العامة وفي الوزارات وما فيش حد قرار يحولهم ويتعاركوا بالمحاكم هذين يحتاجوا قوة ضاربة اللي تلجم بأنه يسلم ويمشي يدرك زومته، سواء نفط سواء هذين يترعشوا كل يبوها خايضة باش ما حد يحوله. لا صنع الله عاد يتحول من نفط، ولا الكبير يتحول من المصرف، ولا اللي شد تركينا ما زال يتكلم. واو تو يلدوا في مصيبة تانية بالجنب، يلدوا فيها من مؤتمر 75 هذين حيعطوهم حتى هم طارقة جديدة، وحتى هم يقعدوا مندلفين أكرمكم الله في المشهد الليبي. بيحل الليبيين كيف؟ هذه قصة تخصنا احنا إذا أدركنا ما يمكن عمله وفعله من أجل بلادنا وأولادنا، بالسلام بالحرب بالضغط، لكن قطعا لابد من قطع دابر الميليشيات. كيف تقطع دابر الميليشيات؟ أنت وأني لازم نفكر فيه، مش ضروري تتبع كلامي لكن أكيد في طريقة، وما هيش الاستسلام طريقة ولا المسايرة طريقة، لأن هذا عبث يلد في عبث، ميليشيات تلد في ميليشيات. وشفتوهم القراد اللي بتاع الميليشيات اللي لما عبى فلوسه ملايين مشي قاعمز في دبي وقاعمز في تركيا وقاعمز في أوروبا ولا قاعمز في تونس ولا مصر ولا غيره، ومعاش همته في الليبيين شو يصير فيها. ياكلوا التراب يشموا الريح يسفوا الرملة، ما عندهاش هم فيهم. هم قاعدين مسؤولين اليوم يلقوا في ايديهم الاسطول قمامة بتعطيها لهم ألمانيا. معنا اتصال. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. مرحبا، مساء الخير. مساء النور يا دكتور، شنو حالك؟ مسيك الله بالخير والهنية، التحية والتقدير ليك ولكل أهلنا الطيبين. من معاك؟ معاك مراد الكميعي من بن وليد يا دكتور، شنو حالك؟ مراد، مرحبا مراد، تحية والتقدير ليك ولكل أهلنا في بن وليد. تفضل مراد. بارك الله فيك يا دكتور، شنو أموركم؟ شنو أخباركم؟ إن شاء الله طيبين. الله يسلم حالك ويهنيك. مطر قالوا بن وليد خيرات ولله الحمد.
لا ما شاء الله، والله ما شاء الله، ما شاهد بالله انه مطار خيره والله. الحمد لله، ما اجعله غيثا نافعا ان شاء الله لكل الليبيين وكل المزارعين. ان شاء الله دكتور، بارك الله فيك. الله يحفظك. والله يا دكتور نعم. نعم مراد. نعم مراد. بارك الله فيك، التحية والتقدير ليك ولكل المتصلين وكل المشاركين معنا في البرنامج. معنا اتصال آخر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم. وعليكم أفضل السلام، تحية والتقدير ليك. من معي؟ حالك يا دكتور عبد العزيز؟ مسيك وهنيك إن شاء الله، تفضل. من اخبارك طيب ان شاء الله. الله يبارك فيك. من معي؟ معك سعد من الجفرة. منو؟ سعد من الجفرة. سعد من الجفرة، تحياتنا ليك أخوي سعد ولكل أهلنا الطيبين. تفضل سعد. والله يا سعد انا سبق واني تكلمت معك. اي نعم. والله انقاذ ليبيا القوات المسلحة. اي نعم، بارك الله فيك. اي نعم. انقاذ ليبيا القوات المسلحة، غيرها كلام فارغ كله مضي على الوقت. صدقت. اي نعم. قلت لك انقاذ ليبيا. نعم. نعم. دكتور عبد العزيز، دكتور اي عبد نعم. العزيز، والله الذي لا اله الا هو، السطو كاثر في كل شارع. لا اله الا الله. السطو كاثر في كل شارع. باي هذا السطو، هذا نتيجة لغياب القانون، والله نتيجة تخيل لغياب في النهار، الرادع. في النهار والسماء الزرقاء، في النهار والسماء الزرقاء يوقفوك يوقفوك من سيارتك ويقول لك هات شن عندك. لا حول ولا قوة إلا بالله. يعني الإنسان ما عادش قاعد مطمئن على نفسه يعني. والله قسما بالله الواحد بدا يرقد من المغرب معنا. لا حول ولا قوة إلا بالله. وين القانون؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قسم قوة. بالله يا دكتور، والله العظيم، والله ليبيا انقاذها الجيش. نعم. بارك انقاذ الله. ليبيا الجيش. بارك الله فيك أخوي سعد. لأي عاقل يدرك مساوي الأمور يعرف أن صمام أمان أي بلد هي قواتها المسلحة النظامية، مش الميليشيات التي يطلق عليها القوات المسلحة، اللي يقدر عليها أن هي تلبس البدائل العسكرية بدون مهنية اليوم في وسط طرابلس، باش تطلق عليها السفارة الأمريكية ولا السفارة الألمانية قوات مسلحة، خلاص معناها ولت قوات مسلحة. ما ريناش الامريكان تصرفاتهم في العراق ولا في الصومال، وريناهم شو داروا في العالم. جابوا الديمقراطيه وعززوا الحريه وخلاص الشعوب هذه مرتاحه. هل تتوقع ان الشعوب هذه حترتاح؟ هل احنا اليوم الليبيين في راحه؟ هذه هي الكارثه. اشكرك اخوي سعد، تحيه والتقدير لك. الاتحاد الاوروبي طبعا امس نتيجه لتفتيش الالمان للسفينه التركيه المتجهه لمدينه ميناء مصراته، واللي يشتبه ان فيها اسلحه، احتجت تركيا، ووزير الخارجيه يتكلم يقول ان احنا ما زال، شوفوا يا ليبيين، الاتراك ما زالوا يدوروا في عضويه الاتحاد الاوروبي لها الساعه قاعدين يعيطوا ويدوروا في فرصه انهم يكونوا مع الاتحاد الاوروبي. فطالع وزير الخارجيه يقول احنا فتشتوا لنا سفننا ومش مزبوط، واحنا نعتبر شركاء الاتحاد الاوروبي، واحنا الاتحاد الاوروبي المفروض يضم معانا، وغير الاتحاد الاوروبي ما يعرف مصلحته، لو كان يعرف مصلحته المفروض يضمنا. ويتكلم عن المياه طبعا اللي هو محصور فيها، اللي قلت لك تنقذ من
الكاف ولا الشاطئ التركي تنقز تلقى روحك تعوم في اليونان مش في تركيا. لكن هذه تقسيمة المياه جت بعد هزيمة تركيا في الحرب العالمية الثانية. فاليوم الاتراك يتهموا، طلع على الاتحاد الأوروبي قال احنا عملية إيريني موجودة قائمين بعملنا عليه أكمل وجه، ولم تسجل أي حادثة عملية تفتيش للسفينة التركية. بعثوا لهم قارب قالوا لهم لا لزوهم القارب، قالوا ما تفتشوناش يلا مش. جتهم القوات الخاصة الألمانية بطائرة هليكوبتر، حطتهم بركتهم على ظهر السفينة، فتشت السفينة وركبوا في سيارتهم مشوا. يعني ما بتجيش هذه يلا تجيب العين الحمراء. هنا يوم الميليشيات هي سبب الكارثة في ليبيا. بشاع يتعارك مع عماد الطرابلسي، عليه ضباط مساكين قاعدين في مطار معتيقي في ساحة كبار الزوار. شوفوا التصرف الميليشياوي لما الديب يغطي روحه بجلد النعجة ويخش للخرفان ويقول لهم أنا أمكم باش ياكلهن. نفس القصة اللي دارها باشاغة ميليشياوي لبس وزير داخلية ووزع بدالي على جماعة الشرطة وقال لهم حد يقرب جماعة الشرطة رام جماعتي، وقعد كيف البانديتي لما تلاقوا هو زوز ضباط حتى هم مفروض يدفعوا الداخلية باعتبارهم يدفعوا الاستخبارات يعني عسكرية ولا أمن، ضباط أمن يعني معلومات، وضباط صغار يعني مش حتى ضباط كبار. عمل أنه يخدم في سارة كبار الزوار، قال لهم أعطوني باسبورتاتكم. قديش مسؤول مسافر؟ 4 5 6 10، قالوا له 10، جابوا له 8. باي وين الثانية؟ قال لا باسبورت بشاغة ما تصوراش. يعني شنو ما تصوراش؟ يعني هو لو دور من هنا ومن هنا في جهازه مليون مرة طالع بشاغة تو يلقى باسبورته ويكتب. مفروض هو الضابط مفروض كتب قال بشاغة رفض اني يعطينا الباسبورت والسلام عليكم. لا، يمشي يناديهم ويهزقهم ويقول لهم انتم مش تخدموا هنا وما تخدموش، ويمشي ينادي مدير المطار متاع معتيقة ويزيد يهزبه، ويبعث زوز بلطجية يبطحوا الضباط الصغار مساكين. هذين الضباط اللي يتبعوا الاستخبارات، اللي يتبعوا الميليشياوي اللي جابوه فجأة ولا عسكري ولا حاجة باهية، عماد الطرابلسي اللي حطوه في جهاز المخابرات، يمشي يكتب تقرير للنائب العام. هذه الميليشيات وهذه تصرفات الميليشيات، مش تصرف واحد مسؤول. هذين في عوض خوتك أو أبنائك، يعني في النهاية أنت مسؤول، يعني أنت وزير. يعني هذين المفروض يشكوا لك من عناصرك وتأنب عناصرك، لكن تمشي تعطي تعليمات وتحولهم وتلزهم وبعدين تغمز، واللي جماعتك الآخرين يجوا يقعدوا يكركروا فيهم من المطار ويضربوا فيهم ويكفخوا فيهم باش يطلعوهم من صالة كبار الصوت. عليه من منتصر. انت لولا السوريين راكم قاعمز تو في تركيا، انت لولا الاتراك والسوريين راكم قاعمز في تركيا تبيع في السبول ولا عقاب الفلوس اللي خانبهن. كيف المخانبة الثانية اللي خنبوا فلوس وقاعدين يلقعوا برا. انت لولا الاتراك هذا الضابط فرزاته كلية ويخدم في خدمته تحتك انت ولا تحت اي واحد تاني. اي مسؤول شريف حيحترمه، والمسؤول غير الشريف امثالك انت حيدير نفس القصة. هذه حكومة الميليشيات في طرابلس، هذا شكله وهذا لونه. شوفوا بس سبها ومشكلة بيت الومل الجطالوة والدواقل، في فكرة قديمة جديدة في سبها، وهي فكرة الميثاق الاجتماعي. قبائل سبها كلها بدون استثناء من الفزازنة لقبائل طار غلقها إلى القبائل العربية القديمة المستوطنة مع الفزازنة واللي قاعدة على أدبها، خشت عليكم أخلاق ما لهاش علاقة بالعرف الاجتماعي الليبي. فيه قساوة زايدة، فيه جريمة منتشرة، فيه مجرمين قعدتوا تغطوا فيهم بالغطاء الاجتماعي لأنهم أولادكم. فبالتالي انحدرت سبها اللي كان فيها الكشاف، كان فيها المسرح، كان فيها الغناء، كان فيها
كانت رائدة من الخمسينات، من الأربعينات، كانت رائدة في كثير من الأعمال. اليوم أصبحت منطقة موبوءة بالجريمة، بالخطف، بالأتاوات، بالفيرنات اللي لودن، باستسهال قتل البشر من مجموعة شرادم استوطنت المدينة. لا أخلاق، لا دمة، لا ضمير. المخدرات كلت أولادهم، المشروبات الكحولية كلت أولادهم، الجريمة كلت أولادهم، الأفارقة اللي جايين من أفريقيا جايبين كل الأمراض، فيهم اللي صلايين وكويسين وقنينين غير استرني باش يوصل لأوروبا، وفيهم التانيين اللي مجرمين واللي خاشين في قصص أخرى لها والما لهاش آخر. ولا بد سمعتوا بها واحدة من المجرمات اللي ماتت في سبب قتلوه، فاتحين أوكار والعياذ بالله. فسبها بحاجة إلى موضوع الميثاق الاجتماعي اللي يجمع أهل سبها، اللي يقدروا يحطوا فيه بنودهم: تحريم الدم، أخذ الاستيفاء الحق بالذات، التبري من المجرمين سواء في عمليات القتل أو السرقة أو الاعتداء على الدولة. تجتمع فيه كل قبائل ليبيا. لما يتدخل الجيش، مش لأن الجيش عليه فلان ولا عليه جده مثلا ولا بن جده ولا شو اسمه هذا السليماني، هذا معناه احنا جايين ولاد سليمان جايين. لا لا، هذا جايك جيش مؤسسة أمنية من فيها جداد ولا فيها، فلنفرض ان فيها جداد تحركوا بالدعم المركزي والشرطه، مشوا لي مشكله في اولاد سليمان، ما يقعدوش اولاد سليمان يعيطوا يقول لك لا لا والله اللي يجونا هذول جداد، لا ما جوكش جداد، هذا جاك الدعم المركزي مثلا او غيرها من القبائل الاخرى. لا بد من احياء موضوع الميثاق الاجتماعي. التجربه قاسيه والقتل مستمر، وستضيع عليكم، سيضيع عليكم جنوبكم وتضيع عليكم سبها. بدل ما مطار هي يخدم ومزارعها يشتغلن، واليوم عندكم محطة توباري لإنتاج الكهرباء ومفروض الحياة دب، وما تقعدوش مجرد أداة لقتل أنفسكم والانتحار البطيء. ماليش علاقة راهو بالدولة، ماليش علاقة، البلد راهو منهار سياسيا متشظي، ما فيش حكومة تضع عليها اللائمة للأسف الشديد يعني. وبالتالي ليبيا غاب فيها القانون، لكن حكمها العرف. اليوم البلد سايبة، لكن هناك تناغم مثلا ما بين الزوارية وهلنا العربان، في الجميل، في زلطن، في العس، رغم الاختراقات الفردية اللي كل مرة نتكلم عليها في البرنامج، لكن الوئام الاجتماعي ما زال موجود. في عقلاء في زوارة وفي عقلاء في المناطق هذه، يعني شوي من الحن شوي من رطابة ليد. الوئام الاجتماعي في كثير من المدن هو اللي مخلي البلد مستقر. في ناس بطبيعتها مسالمة، فما تسمعش عليها مشاكل. ما تسمعش عليها مشاكل في قصر خيار مثلا، ما تسمعش عليها مشاكل في غنيمة مثلا. من النادر وين تسمع بمشكلة في الخمس مثلا. ليش؟ لأن هذه مناطق هادية. الشرق معظمة العرف مسيطر فيه بدرجة 100%، وبالتالي أي واحد يرتكب أي خطأ يلقى روحه أمام العرف، والعرف قاسي جدا. لما تغلط في حد وتضرب وتعتدي عليه يوصل ل 300,000. لما تقتل حد بالخطأ حتى في حادث سير تدفع الدية، وتدفع معك أسرتك وعائلتك، وبالتالي كل واحد يرد باله. زين. لكن في مناطق للأسف الشديد لم يتم معالجتها ولم تلتزم، وبالعكس انتشرت فيها الجريمة بمجرد أن غابت الدولة وغابت هيبتها. معنا اتصال. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم أفضل السلام ورحمة الله وبركاته. تحية وتقدير ليك لكل أهلنا في ليبيا. من معي؟ نعم. الو مساء الخير. مساء النور يا دكتور. مسيك وهنيك، مرحبتين بيك. من معي؟
بس عليك طيب إن شاء الله. الله يسلمك ويطول عمرك، تفضل. يا دكتور حبيت أن نوجه لك تحية بارك الله فيك. ليك ولك أنت. والكادر الفني اللي معك. بارك الله فيك وأنت كذلك. بس والله بنعقب على كلام شوي والله. تفضل تفضل. بنعقب على الكلام اللي انك انت توجه في الاتهام ان جماعة طرابلس كلهم ميليشيات. تفضل. الو. نعم نعم، مش كلهم ميليشيات، تسمع يعني فيهم فيها؟ الصادق والطالح في كل مكان، يعني اللي يقوم بعمل طيب دائما نحاول نوجه باهي له التحية تمام والتقدير. معاك يا دكتور، أنا متفاهم معاك الكلام كله تقول فيه ممتاز 100%. نعم. وفي ميليشيات فعلا صح، لكن ليش ما تدويش على الميليشيات اللي سيرت في بنغازي؟ وين الميليشيات اللي صايرت في بنغازي؟ عندك قوات مسلحة كيف وعندك مؤسسات برا أمنية اللي موجودة. قتلت في شارع 20 يا دكتور، نعم. والحنان البرص اللي قتلت في شارع 20. جريمة جنائية موجودة قدامك وما نكرها حد، وموجود تكلم عليها وزير الداخلية وتكلمت عليها الناس، وهذين منبودين. أي واحد يمشي يستوفى حقه بيده وبالذات، هذا يعتبر كارثة ويعتبر مجرم، وهذا مدان ما في ذلك شك. وإحنا مع أن تحضر العدالة حق حنان البرعصي وغيرها من كل الأبرياء اللي تم قتلهم في شرق ليبيا، في غرب ليبيا، في الجنوب، في غيرها. ما فيش حد ما يتكلمش عليها. لكن في فرق ما بين التهويل. تو في بنغازي والخطف والابتزاز من يوقف ما ورانا. فيش خطف، ما فيش خطف. اللي مشوا زاروا، انا ما زرتش بنغازي من 2009 مانيش في البلاد، لكن كل الناس اللي مرت على بنغازي ومرت على المنطقة الشرقية لاحظت الأمن والأمان والاستقرار مقارنة بطرابلس اللي كل يوم جوادين تلهدم على بعض. يا دكتورنا مبكي نسمع فيك يعني انك نازل في تركيا ونازل في العملاء ونازل ان في باخرة جايبة سلاح وجايبة مش عارف شني، وبالعكس هي باخرة جايبة مواد غذائية ومستلزمات للمواطن. انت من اللي قال لك المعلومة يا دكتور انه جايبة سلاح؟ غير لحظة يا عبد الله. تفضل يا دكتور تفضل. غير لحظة. كون ان ليبيا سواحلها وموانيها تشتغل لانها هي تجيب في البضائع موجودة كل الناس. فيه سفن عادة يخاطبوا فيها قبل أن يوصلوا فيها، يقولوا لها عملية إيريني هذه بتاعت الاتحاد الأوروبي تشتغل في البحر الأبيض المتوسط. مرت عليها الكثير من السفن، لا تو مطار ميناء الخمس وميناء مصراتة وميناء طرابلس قاعدات البواخر يخشن ويطلعن، ينزلن في البضائع وينزل في الخدمة ويمرن على العملية، يكلموا في الكابتن أنت منين جاي، وين خطك، شنو بضاعتك، شنو مش بضاعتك، تبون فتشوها، تفضلوا فتشوها. ليش صارت مشكلة على السفينة التركية هذه يا سيدي الكريم؟ لأن السفينة هذه بعثوا لها قارب قالوا لها احنا لو سمحتوا احنا نبوا نفتشوكم، انتم طالعين من تركيا جايين لمصراتة، فيه احتمال بين مزدوجين بين قوسين انكم انتم تكونوا رافعين سلاح. مشوا الاتراك قالوا لهم لا. ليش؟ لأن الاتراك عندهم مشكلة مع الاتحاد الأوروبي في اليونان وفي قصة صراع شرق البحر الأبيض المتوسط، للأسف يتعاركوا في وسط ليبيا. خلينا نكمل لك. لما داروا لهم الكدية خلاص معناها أنت دابنك أنت رفضت وما بيتش تعطينا وجهتك وما بيش تعطينا بضايعك، جتهم القوات الخاصة من بتاعت الاتحاد الأوروبي الألمانية ونزلت فتشتهم وانتشرت في مواقع التواصل الاجتماعي. في تقارير دائرات BBC في 2019 تتكلم فيه على شنو؟ تتكلم فيه على السفن الأشباح اللي كانت تطلع من تركيا محملة بالأسلحة ونزلت في طرابلس أيام الحرب على طرابلس. وهذا تقرير أقلق العالم. أنا ما نبيش أقنعك ولا نبي أني نختلف أنا وياك، لكن بلادنا تحتاج إلى حل حقيقي بعيد عن الاحتلال التركي. والاحتلال التركي أسوأ احتلال لسبب واحد، لأنه مش جاي على سواد عيون بشاغة ولا جاي على سواد الفريق اللي مقعمز في طرابلس، لا، هذا جاي عليه الحدود الاتفاقية اللي حصلها يا دكتور أعطيني معك كلمة من يا دكتور. الليبيين ببلاش.
يا دكتور، اي نعم اي نعم. يا دكتور انت كيف حللت قلت احتلال تركي؟ من اي ناحيه احتلال تركي؟ كيف من اي ناحيه؟ من اي ناحيه انت قلت احتلال تركي؟ باهي انت دويلي على ميناء السدره، دويلي على ميناء سرت شو صاير فيه، موجودات دويلي على ميناء بنغازي قدامك برا، شو هو فيه من موجودات الموانئ انتهاكات. النفطيه موجودات قدامك. المواني موانئ السدره والبريقه والزيتون، كل المواني اللي من سرت وشرق راهو 90% منهن مواني نفطيه، الباقي المواني التجاريه عندك زوج مواني بس تجاريات مشرق. عندك ميناء بنغازي وميناء طبرق. ميناء درنا تمام. بعد ما طلعوا من الدواعش قاعده درنا تلعق في جراحها، ولما تبرى هيك وتموت زين باقي الميناء نتاعها يخدم وتقدر تخش عليه السفن التجاريه من جديد يولي اللي سابق عمله. لكن راهو معظم لا، مع الموانئ احترامي لك انت ليش مركز على ميناء مصراتة ومركز على ميناء الخمس بس فقط؟ ليش ما تدويش على ميناء بنغازي قديش خشنوا وقديش طلعنوا، وتدفع على الانتهاكات اللي صارت ببنغازي، وصفت لنا التعاون التركي الليبي احتلال؟ هذا انحياز انت، يعني مش كلمة حق. تمام، بارك الله فيك. فعلا يا دكتور ولا؟ خليني اجاوب شكرا. There is an echo في my ear please. اللي نبي نحكيه لك اخي الكريم، أنا نقول لك هذا احتلال تركي. كثير من الليبيين يتفقوا مع الاحتلال التركي. الاحتلال التركي لما بيجيك ما بيقول لك احتلال، لكن لما ينزل ضباط ويجتمع بهم أردوغان ويقول احنا اللي ردينا الجيش ويعطيهم أوسمة وتطلع غرفة عملياتهم في وسط السفارة وتطلع في وسط السفينة وتقول لي ان احنا حكومة شرعية متاعت السراج هي اللي وقعت الاتفاقية الدفاع المشترك مع تركيا، وبالتالي انت تعوج في الدلاع. اسمح لي ببساطة بكلام الليبيين، انت تعوج في الدلاع. هذا كلام لا يستقيم، وطنيا لا يستقيم، ليبيا لا يستقيم. لتراك مش جايين على سواد عيون مصراتة ولا جايين على سواد عيون الزاوية، ميليشيات بادي ميليشياوي قدر بشهادة العالم، مش بشهادة منك انت ولا مني، مش بكلامي. واحد يقول الله أكبر المطار يحرق 20 طائرة في وسط مطار تكلفتهم 20 مليار. هذا شن بتسميه؟ يحرق مطار طرابلس. مطار طرابلس الآن محروق حرق، ما فيش شي حاجة. بتقول لي إن الاتراك جو من أجل الحرية والديمقراطية في ليبيا باش يردوا عنك الجيش اللي بين قوسين أنت مسميه ردوا عنا حفتر. حفتر مش ابن المؤسسة العسكرية، مش أحد قادة الجيش. غدوة يمكن يكون في مكان أي شخص آخر. كانوا في قادة جيش قبلهم في الستينات، قعدوا بعد 69 أيام المملكة كانوا في قادة جيش لا تحضرني اسمائهم، هو المفروض نبحث على اسمائهم بالواحد، واللي يعرف اسمائهم يا ريت يبعث لي، يعني مش خلينا نستذكر الموضوع تاريخيا وبشكل متسلسل يعني. واحنا نعرفوا من 69 ل 2011 قعد الجيش قائد العام ابو بكر يونس جابر، وهذا الشخص يشهد له القاصي والداني بنظافة يده وبحسن خلقه، ونهايته كانت أحسن من نهايات الجميع. اللهم إلا الأنبياء والرسل. يعني 80 عام واستشهد في المعركة بين جنوده، وهو وزير دفاع، أول وزير دفاع يستشهد في أرض المعركة. وين وصلوا فيه لقوه ميت، قتل الطيران والأعداء الحقيقيين، مش حتى الليبيين، مش تقول اللي جايين من مصرات يجاروا من هنا ومن هنا. وحتى حياة معمر القذافي اللي قتلوه اللي الضباط الثانيين اللي موجودين معاه، الفرنسيس اللي معاه، شت الضررية هذيم اللي حتى شدوه وقعمزوا ويلودوا قاعدوا يديروا في يوش شيء عليه، ما قتلوش. كان يقدروا يقتلوه في أي لحظة لكن ما قتلوش. اللي قتلاته قصة أخرى. اي نعم، نكلوا به واخفوا قبره لعند الان وما يبوش يقولوا، لانهم هم قصه عندهم قصه ثانيه هذيك الله غالب. اليوم الجيش من 2014 تعال القائد العام المشير خليفه حفتر، وغدوه يكونوا اي واحد اخر. هذا جيشك، ضباطك التراتبيه، براسل شيابينك وعزايزك، منو اللي بيكون في الجيش افضل؟ بشاغه وبادي
اللي جرائمهم أكثر مما أن تحصى، من جريمة غرغور لغيرها. الموضوع مش علاقة شخصية أو عداوة شخصية لمدينة مصراتة، بالعكس مدينة مصراتة مدينة الصناعة ومدينة العلماء ومدينة الأدباء والشعراء والمؤرخين، ومدينة رائعة وما يكرهها حد، واللي بي ماشيين يسوقوا كده، تاورغا قاعدين لتو يسوقوا، زليتن يسوقوا، بن وليد يسوقوا، الناس كل منها تمشي تسوق لمصراتة. مصراتة كمدينة ما زالت موجودة في قلوب الليبيين وفيها الصالح والطالح. الميليشيات التي تتكلم باسمها، اللي جندت أولادها، اللي حولتهم من يد إنتاجية اللي في المصانع وفي المعامل وغيرها إلى يد أن تموت وأن تقعد في الجيش، ومفاهمينها منكم أنتم لازم تحكموا ليبيا، إحنا بنقعدوا حكام والتانيين ما يقعدوش حكام، وقاعد يستخدم فيهم الإسلام السياسي ويستخدم فيهم الميليشيات، فأضاعوا الطريق. ربي يهديهم أو يضلهم أو يفعل بهم ما يشاء. الليبيين بيفكوا بلادهم طول الزمان ولا يقصر. العداء مش شخصي، والمنظلين موجودين في كل المدن وفي كل القبائل. ما تخليش الإعلام أخي الكريم يأثر عليك. الإخواني اللي مركز على الجيش، زمان ركز على معمر القذافي بس، غير تحول معمر القذافي نولوا جنة باي، وحول معمر القذافي قعدته في جحيم. جاء خليفة حفتر وكون جيش ووقف معاه ونوضوا والشباب اللي معاه والضباط والجنود وغيرها، ولا نستثني من تضحيات أحد، يعني من سالم عفاريت إلى ونيس بوخمادة إلى أكبر قيادة إلى أصغر قيادة إلى أولادنا الشباب الصغار اللي استشهدوا في الخلاطات، كمال طبيقة ولا الشباب اللي معاه عرفي وعبيدي وفاخري وغيره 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 من الجنود. ضابط الصاعقة الكبير اللي توفى في درنة ابن مدينة طبرق ورفلي، أعطى روحها لا جزاء ولا شكورا من أجل أن تنعم البلد بالأمن والأمان. فهذه المؤسسة يبوك تكفر بها، وبالتالي شخصنوها، ولما يشخصنها ويقعد يدوروا في السلبيات باش ما عادش تقوم لك قائمة. شوف أنت اللي جايبين لك اليوم في يقول لك أنا باني بهم جيش 300 واحد بادي باشاغة، قاعدة نفس العناصر المجرمة الأولى اللي خطفت معز بانون، واللي خطفت الأبرياء والأبريات في طرابلس وطبختهم في القدور وقتلوهم ومزرت المجازر المرتكبة من ورشفان اللي بن وليد لغيره، وما زلت تثق فيهم. وفي الأخير جابوا التراك ويقنعوا فيك أنت واللي يقنعوا في غيرنا ويقعدوا. لا، هذه حكومة شرعية. تعرفوا إن من لا يحق بالقانون لحكومة الصخيرات أن توقع أي معاهدة دولية لأنها حكومة مؤقتة. ما نقنعش فيك أنتني ولا نقنع في الليبيين، لأن الكلام هذا كله عارفين وكبودهم مليانة منا عارفين. أنا نكلم فيك ونقول لك أمتى نستطيع أن نجمع الهمم باش نفتك بلادنا من المجرمين. لو استطعنا فك بلدنا من المجرمين نستطيع أن نسير في أمان الله، ونستطيع أن نبني بلادنا ونخشوا لاختلافاتنا السياسية في القاعات المغلقة. قاعة كيف هالقاعة هكي، هذا استديو كبير لكنه لا أعتبر أنه هو قاعة من القاعات. في هالقاعة نقعمزوا اللي شرق واللي غرب واللي جنوب واللي شمال يمين يسار، نقعمزوا نختلفوا نرضوا بنتائج الصندوق. تقعمز أنت قعمزت حكومة، نقعد أنا معارضة، أنا قعمزت حكومة أنت تقعد في بنكيرة المعارضة، وتشرح كل مشروع أنا نديره ينفع ولا ما ينفعش. الخلاف بيني وبينك ما تقدمه للبلد، لكن مش باش تستقبل اسطول القمامة من سفير ألماني، مش يجي السفير الإسباني تخليه يخش لي محافظ مصرف ليبيا المركزي. عارف لو في برلمان في البلد يحاكم مصرف ليبيا المركزي على استقباله لسفير دولة أجنبية في مكتبه، لأن البروتوكول السياسي يقول أن هذين ما يمشوش يزوروا أي واحد إلا بتنسيق مع الخارجية، هيك القانون يقول. فمفروض يحاكموه ويعزلوه باش اللي تاني لما يكلم سفير ولا يتصل بمدير مكتب يقول أنا بنجيك، يقول له لو سمحت أنا ما نبيكش برا الخارجية، ده أنت عندك أي شيء برا الدوائر السياسية، أنا ما عنديش معك حاجة، ما عندكش معاه حاجة، ما عندكش معاه شيء. كان هو بيوفر لك تدريب، بيوفر لك خدمة، قصة تانية. لكن أنت مدير مصنع أعلاف ماشي تدور لي في سفير دولة إسبانية، شو بدي بيه أنت؟ امشي تلاقى أنت ومتاع الغرفة التجارية في السفارة، يمكن بتجيب منه مصنع، بتجيب منه مطعم، بتجيب منه أي حاجة. ما زال
مستمرين معكم، نلتقيكم بعد الفاصل.